بعض المرات كتكون في واحد البلاصة اللي ماشي ديالك، اولا كتكون مع شي ناس اللي ما لايقينش بيك، ولكن انت هي اكيد ما كتكونش عارف. الله سبحانه وتعالى ديك الساعة كيخلق لك اسباب باش تبعد عليهم اولا هما يبعدوا عليك. الله سبحانه وتعالى كيصيفط لك اشارة، كيقول لك هاد البلاصة هادي بعد عليها، هاد الناس هادو بعد عليهم. بعض المرات كتكون غادي في واحد الطريق اللي خايبة بزاف وانت عارف راسك غادي في طريق خايبة، وحيت الله سبحانه وتعالى كيبغيك كيصيفط لك واحد السبب باش تبعد من ديك الطريق. شوف اي بلاصة كيتزير فيها قلبك، اي بلاصة كتلاحظ راسك انك ضايق فيها خويها، اي واحد لقيتي نفسك معاه كطيح بزاف ومبقيتيش كتزيد معاه لقدام، بعد منه. واكيد الله سبحانه وتعالى معاك كيصيفط لك سبب باش ينجيك منه.